وإحنا نؤمن بالرسول وبما يخبر عنه من الغيبيات، لأن إحنا ما نشوف بعيوننا، ما نشوف، لكن الرسول يشوف. ماذا يقول؟ يقول إذا كان أول يوم من شهر شعبان تدلت شجرة طوبى بأغصانها إلى الدنيا، فمن تعلق بغصن من الأغصان أوصله ذلك الغصن إلى أصل الشجرة. وين أصل الشجرة؟ في الجنة. كما أن شجرة الزقوم تتدلى بأغصانها إلى دار الدنيا، ومن تعلق بغصن منها وين تودي بعد؟ إلى جهنم.